وعلى تبهديله، كرفص لي الكراج. هاد اللعيبات هذا هما ديك الجوانط ما كيخليوش الزيت يهبط من تحت. كاينه واقيلا هنا كيقطر لي الزيت، ماشي هذا موتور اخر. مشات له هاد البلاصة هادي ديال الزيت، مشى له هاد ال disque هذا اللي على اليمين، وهاد piquet هذا تا هو خصني نبدلو موتور اخر ماشي هذا. سالينا هاد اللعيبة هادي، ما عرفتش شنو السمية ديالها. المهم الجوانط ديال الزيت شي 20 درهم. هاد الصباطات هذا حتى هي بشي 30 درهم. وهاد الزيت مدرحه هادي، هاد الزيت هادي ب50 درهم. مثل هاد الزيت لان الموتور ما غاديش نحتاجو دابا مع الصفار وهادي، حتى نرجع ان شاء الله غادي نملى شي زيت مزيون. هادي ما عمري عملتها، اول مرة. خصنا نسيقو هاد التخرميز هذا في الزليج دا غير كيزول. ها مثلا الى السيما ما يبغيش يزول. با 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 با. تبهديله يا صاحبي. وها النتيجة دابا. وهذا هو الموتور ديالي. كيف ما قلت لكم الزيت ولا la graisse الا كان في الحجر ما كيبغيش يزول مرة. وبالنسبة اللي عنده موتور كيتحرك فيه في الخدمة، une fois تمشي لك شي بياسه سير عدلها، احسن ما تصدق معدل فيه كلشي، حيت بياسه وحده الا مشات لك تقدر تخرج لك على كلشي. وهذا تقريبا خسرت عليه شي 1000 درهم.